ازيكم عاملين؟ يا رب ان شاء الله تكونوا بخير باذن الله. انا جالي مشكله ودايما المشكله دي متكرره. انا علمي ومش عارف احفظ، انا بنسى كتير. ايه الحل؟ طيب، انت كنت علمي كنت ادبي، الحقوق هي في الحالتين هتتذاكر بنفس الطريقه. تمام؟ طيب، الحقوق معتمده على الحفظ؟ لا، مش معتمده على الحفظ بس. الحقوق اساسها فهم، وبعد كده انت هتعبر باسلوبك. طب انا بعبر باسلوبي وبرضه ما بجيبش تقدير. ليه؟ لان انت بتوقع فقرات. عرفت منين؟ ده اللي بيحصل، ان انت بتوقع فقرات مهمه. لا اما انت مش عارف، انت بتلخص لنفسك غلط، يا اما انت بتحفظ وبتنسى. فانت بالنسبه لك ان انا كتبت الاجابه تمام، يعني ايه المشكله؟ انا برضو تقديري ضعيف. لا، انت تقديرك ضعيف لسبب. تمام؟ طيب، نيجي لمشكله انا كنت علمي ومش عارف احفظ. انت المشكله دي هتحلها ان انت هتبقى محتاج ان انت تذاكر مره واثنين وثلاثه واربعه. طب الوقت هيكفي؟ الوقت هيكفي، بس نبتدي من دلوقتي. وطبعا يفضل احنا كنا بدأنا من قبلها، بس تمام، احنا مفيش مشكله، هتبدأ من دلوقتي. طيب، انا هذاكر النهارده جزء جديد بتاع امبارح، اللي انا ذاكرته امبارح هقراه. تمام؟ اجي مثلا في نهايه الاسبوع اقرا اللي انا ذاكرته في خلال الاسبوع، اعمل يوم كده راحه اقراه تاني. كل مره هتذاكر فيها علميا انت بتزيد 10% تثبيت المعلومه في ذاكرتك. طيب، انا برضو مش عارفه احفظ الفقرات. مين قالك ان انت تحفظ الفقرات؟ يبقى انت اصلا عندك سيستم المذاكره من الاول غلط. ازاي؟ انا اتكلمت على طريقه المذاكره وهعملها دلوقتي، هتلاقوا اشاره في الفيديو من فوق على ازاي تذاكر، او ارجعوا لها ازاي تذاكر. منى الحوراني انا متكلمه في الفيديوهات دي كتير. انت اصلا هتعتمد على، بالنسبه للجامعات المقالي، هتعتمد على العناصر، واللي تحت العنصر متقسم فقرات. وبرضه على فكره البابل شيت نفس يعني مذاكره الفقرات هي اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي، هي نفس اللي انا نفس طريقه مذاكره المقالي، ولكن بتستبعد العناصر. تمام؟ طيب، انت هتبدا تذاكر دلوقتي الفقرات. انت كل فقره هتحط لها فكره معينه تفكرك بيها. انت مش مطلوب منك خالص ان انت تحفظ هامش قرآن، يعني انت بتحفظ حسب المضمون اللي انت فاهمه. طيب حلو، انا حفظته، عملت مثلا فقرة 1 فقرة 2 فقرة 3 فقرة 4، انا عارف العنصر ده تحته 5 6 فقرات ب5 6 علامات في دماغي، انا عارفة انا هتكلم في ايه. عبر باسلوبك، بس طبعا مش باللغة العامية، انت هتتكلم باللغة العربية عادي، بس عبر باسلوبك. طيب، انا لما اجي اذاكر بقى ابدا اراجع كده. اول مره هذاكر فيها هحفظ المضمون بالفقره، وارجع اشوف العنصر الكبير تحته فقره 1 2 3 4 في ذاكرتي انا. تاني يوم هقرا الموضوع وهسمع لنفسي الفقره دي، العنصر ده كان تحته كام فقره، 1 2 3 4. خلاص، انت ذاكرت مرتين، 30% 10% هتستوعبهم، 30% 30% 30% على ثالث مره هتكون ذاكرتها. وانت لو بدأت تذاكر من دلوقتي هتلاقي نفسك في الإجمالي ذاكرت 4 مرات. مرة دلوقتي أول مرة هذاكرها، تاني مرة بكرة وأنا براجعها، تالت مرة قبل الامتحان، رابع مرة أو خامس مرة كمان قبل دخول الامتحان. حلو جدا. طيب، ده كفيل ان انت تقفل التقدير كويس مع بعض عوامل، يكون خطك كويس. طبعا بالنسبه للمقالي لو البابل شيت اديك بتختاره وخلاص، لكن دلوقتي اغلب الجامعات مدخله مقالي في الامتحانات الخاصه بيهم، الا جامعات بسيطه جدا، جنوب الوادي يعني اسيوط احيانا في بعض الاجزاء. تمام؟ طيب، كده احنا انتهينا لطريقه المذاكره الخاصه بالعلمي. وكده كده الادبي، هو طبعا الادبي متفوق شويه في الحفظ، ولكن الموضوع مش صعب، الموضوع محتاج منك مجهود. خاصه اغلب اللي داخلين علمي هم كانوا تقديرهم كويس، بس ما ساعدهمش ان هم يدخلوا او يحققوا هندسه او طب او صيدله. فانت اوريدي اصلا تقديرك كويس، انت واخد على المجهود، بس هي توصف المجهودك ازاي. تمام؟ الفيديو ده مهم جدا، ناس كتير سألتني عليه، وناس كتير بتعاني منه، وناس كتير معرفتش توصل للتقدير بسببه. ارجو ان انتوا تسمعوه مره واثنين وثلاثه، واللي حابب يتواصل معايا سواء على الواتس او التليجرام يتواصل معايا. اشوفكم على خير يا رب ان شاء الله. سلام.